السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشيت جام كلشي مليح، يعني مرة تاني مليح. نهار هكا كاين فيديو هاد الصباح شفت تعرست بطاطا ونبدو بكين كوع يتودي. شنو فيتو جديد وليدي. شطع شوية مشينا نقارا سيخ الدوثن، مشينا نقارا سيخ الدوثن السمانية أبجع السمانية يعني. نهار ثلاثة زيار رمضان حنزو بروخر تيام زيار رمضان ينزو يوفتش كالات وكلاسير بشتاع تبارك الله ونزها ما شاء الله واش مسقام ميت قسم الجونة معناه الجونة رايك كنو غنشتو الجاه او يمكنو هنايا النخ ناقش كاين الميرا توارفين باربا عاود تسوح شوية بطاطا صباح الصفر السانج. شاه ثم تجيون ثمان. ما شاء الله تبارك الله. تجيون لو المنظر الله العظيم شكال تورام خشي من قيم دي داهية مدد قيم دي داهية أخوة توجعينو إنو وجاو بطينو قتيس ودي رفيق شمو بيضا متعاساس النخ لا يا وي جينا ديسق ذا باي الصف ونسيرو خانا شيخ سير كار. أيوه هانيك شو رحيم زاري شن رحيم زوا رحيم وايفكناش وايفكناش جايرو خشوط فينا غلطي ودي بسم الله تبارك الله. ناقش بطاطين واخد راد بجاه وذا الريح يبغى الدواء. باش نبارطاج نتعليق على هيرام الصباح شارك ثمين دوكان هو مقمخش مش شود الاشتراك واخا يكون مديني مهم اكتمين خصم هو مهم ترى مليح ان شاء الله تبني خاطر مليح.
ونتلاقاكم على الفيديو الثاني إن شاء الله. شوف فرصة مليح.